السلام عليكم. اليوم غادي نوجدوا مع بعضياتنا الكاشير ديال الدار، صحي كبديل للمغتدل اللي كتباع برا واللي كلنا كنعرفوا الاضرار ديالها. غنوجدوها في لو ماكسي شيكر. هاد لارتيكل ديال توبروير بيان سور. دونك سواء في الكاس ديال الخلاط اولا في هاد لو بول ماجيك غادي نديرو طرف ديال الدجاج، او اللي بغى الكفته ديال البيبي يديرها. كنديروا معاه كاس ديال الزيت البلديه، كنديروا معاه واحد 2 معالق كبار ديال السميده. انا غادي ندير وحده كبيره في نوبه بيسكو عندي هذه ديال العبار. نفس الكميه ديال الفورس، كنديروا عندي هنايا سي 3 بورسيون دو فرماج، الفرماج العادي ديالنا، اي فرماج مثلث 3 بورسيون. كنديروا معاهم 4 ديال البيضات، نورمالمون كنديروا كنور، مي انا كنظن حتى العديد منكم ضد كنور، دونك ما غنستعملوش، غنستغنى عليه في الوصفه ديالي اليوم. اذا البيض غادي ندير واحد الضرس ديال الثوم باذن الله، غادي ندير واحد المعلقه صغيره ديال القزبر يابس، غنديرو في ليطا ناتوريل ديالو لان من بعد غيتطحن وغيعطي لو غو. نزيد شويه، غادي ندير شويه ديال الملح، وغندير شويه ديال الهريسه. نورمالمون كنديرو فيها البزار، انا ما غنديروش لان الهريسه كافيه بالنسبه ليا، مي كيبقى اختياري بالنسبه للوغو. كنديرو واحد شويه ديال الفرماج محكوك، واحد قياس 2 معالق كبار ديال الفرماج محكوك، وكنديرو واحد نص معلقه ديال الروز مسلوق. دونك غندير دابا نص ديالو ونشوف من بعد لا تيكستور ديالي واش تحتاج نزيد. وغندير شويه ديال الهريسه، نورمالمون كنديرو فيها البزار، انا ما غنديروش لان الهريسه كافيه بالنسبه ليا، مي كيبقى اختياري بالنسبه للوغو. كنديرو واحد شويه ديال الفرماج محكوك، واحد قياس 2 معالق كبار ديال الفرماج محكوك، وكنديرو واحد نص معلقه ديال الروز مسلوق. دونك غندير دابا نص ديالو ونشوف من بعد لا تيكستور ديالي واش تحتاج نزيد لو غي ولا لا. عندنا دي زانغريديون اللي غنزيدو في الاخر. دونك نسد لو بول ماجيك ديالي بعد ما كنحيد له هاد لافونتاج اللي في هاد لو بول، سي كو ما كيكونوش لي زيكلابوستور. فوالا، وكنطحن وسط منه. كنطحن حتى كنكون تيقنا ما كاينش لي غرومون. دونك سي بون، كنظن بركه. اذا هنا نحيد هادي
وبيان سور كنزيد في الاخير الربيع ديالي، ها هو بور دوني دو لا كولور، لان استغنينا على الملونات الغذائيه. ايضا بيان سور سي لو غو. و عندي هنايا الزيتون اللي بلا عظم، اما كتشريوه مقطع، اما بحال دابا انا الحاله ديالنا عندنا هذا غادي نقطعوا فيها هاد غنقطع الزيتون في السبيدي موندو، كما تقدروا تشريوه مقطع. بالنسبه اللي ما عندوش هاد الاله هادي، انا منين عندي كنستغلو. فوالا دونك الزيتون مقطع، كيبقى حسب الاختيار، مسائل ديال الذوق حسب الاختيار. ولا تكستور هي هادي كما كتشوفوا معايا، التكستور ديال الكيك. دونك هنا كنديرو في لو ماكسي شيكر ديالي، نجي بحال هكذا. هو هذا اللي الكاس الكاشير، اللي معروف بالكاس الكاشير. ها نتوما تسد بحال هكذا. ومن طون كنقدر نستعملو شيكر بالنسبه لي صوص ديالي، بالنسبه لي سموسي، بالنسبه لبزاف د المسائل. المهم سي شيكر باراليلمون. فوالا دونك جو لو مي هنايا، جو مي هادي ديالي. الخليط ديالي باش ما يضيع والو. وبالمناسبه هاد لا سباتول ديال توبروير لي جوست اكسيلونت، كتخلي حتى شي حاجه فريمون كتكرط كوم فويي. دونك فوالا كندير بحال هكا بوغ شاسي ليغ، كنرد بحال هكذا الغطايه وكنسد الشيكر ديالي، داكشي الشيكر ديالي. جيساي دو شاسي ليغ. هنا بعد ما درت الشيكر ديالي طيب، درتو في البرمه ما بين البرمه والكسكاس. انا كندير له هكذا باش يغلى الماء. اون سكوند هانتوما كيكون واقف سي شو. باردون هانتوما صافي كنخليه يطيب واحد الساعه د الماء بهذه الطريقه، في باماغي، طريقه الباماغي. ونتلاقاو جميعا ان شاء الله من يكمل الطياب باش نشوفوه. هنا غير الطريقه باش كنفيريفيو الطياب ديالو، انا جبدتو اكسبري قبل الوقت باش تقدروا تشوفوه. ها نتوما خشيت فيه السفود بور فيريفي، بحال اللي الكيكه ملي كنبغيو نشوفوها واش طايبه ولا ما طايباش. دونك مين كتجبدو بحال هكذا صافي دير مازال ما طابش، غادي نردو يكمل الطياب ديالو ونتلاقاو ابري.